وهذه ما رانيش راضي، ما تسائلش على واش ما راهوش راضي. بالك ما راهوش راضي على الجزائر اللي رانا عايشين فيها، فيها الامن والاستقرار، وبالك ما راهوش راضي على الجزائر هذه اللي راهي في الامم المتحدة تضرب بيد من حديد، وراهي تقول لهم الكيان الصهيوني كيان غاصب، وتقول لهم بنيامين نتنياهو مجرم حرب. بالك ما راهوش راضي على الجزائر هذه اللي وقفت ند للند لفرنسا وقالت لها سياسة رابح رابح. بالك ما راهوش راضي على الجزائر هذه اللي تبحث الى توسيع التجارة في افريقيا. بالك ما راهوش راضي على الجزائر اللي غلقت الحدود على المروك وخلاته جزيرة في قاره. بالك الانسان هذا ما راهوش راضي على امور ما تعنيكش انت. انت ما راكش راضي على الحياه، ما راكش راضي، ما عندكش خدمه، ما راكش راضي، ما على ما عندك سكنه. بالك انت واش ما راكش راضي، واش ما راهوش راضي، هذا ماشي كيف كيف. كيف تمشي هاشتاغ ما تعرفش منين جا؟ ما خممتش بالك راهم يحوسوا يتستيو الحمى الشعب الجزائري ديك راهو يخمم، parce que انت ما تعرفش الهاشتاغ هذا منين جا، صبتو راك دير فيه. ماشي هكذا تمشي، ماشي هكذا يمشي الشعب الجزائري. 5 اكتوبر 88 نهار خرج الغاشي خرج بلا هاشتاغ. 22 فيفري نهار خرج الغاشي خرج بلا هاشتاغ. حنا نهار الصح ما نكونوش راضيين نخرجوا، ما نستناوش يديروا لنا هاشتاغ باش نخرجوا ولا باش نطالبوا. حياتنا كاع وحنا نطالبوا، نعرفوا نطالبوا بلا الهاشتاغ. تسمى هذا اللي دار الهاشتاغ راه حاب يحسب ال hashtag، c'est حساب على بالك algorithme، يقدروا يعرفوا شحال من انسان داروا. ما تكونكش bourré، ما يستغلوكش انك انت ما راكش راضي، يستغلوك لامور اخرى، parce que هكذا وليت bourré، صيدوك حكموك. من حقك طالب oui، بصح ماشي بهذه الطريقة bourré انت. وقتاش كان الشعب الجزائري bourré؟ جميع انسان دار هذا الهاشتاغ يعاود يخمم مليح مع راسو. مانيش نقول لك ارضى، راني نقول لك خمم فيما يخص الهاشتاغ برك، ما ترضاش على روحك. انا ماذا بيا الحكومة هذه ان شاء الله ترضي كاع ال 40 مليون جزائري يرضى، même si حاجة impossible، parce que رضايه الناس غاية لا تدرك. بصح كاين امور اهم من الرضا تاعك وتاعي، هي البلاد هذه خير من ترضى انت. الله لا رضيت وانا الله لا رضيت والله لا رضينا البلاد هذه، ومن بعد نشوفوا الا نرضى ولا ما نرضاوش. donc ما تكونش bourré يرحم والديك، وما تتشبكش على راسك. وردوا بالكم خاوتي، نصيحة، تزيد تسخن لكم الفرفارة وتحبوا تخرجوا برا وكذا ومظاهرات إلى عندك autorisation من عند الدولة الجزائرية في إطار منظم حزب سياسي ولا خرج على روحك. بصح باش تخرج هكذا فوضويا ماشي كاع وقتها، والله راه تبكي غير يماك، parce que واحد ما حيبكي عليك. صحاب ما رانيش راضي ما راهمش هنا كاع في الجزائر، باش نفهمك. جماعة اللي داروا ما رانيش راضي ماشي عايشين كاع في الجزائر، ماشي كاع جزائريين، والله العلي العظيم ما راهم راضيين على الجزائر رانا عايش فيها انا وانت. غير ماذا بهم تتقلب البلاد هذه، ماذا بهم البلاد هذه تطيح ما تزيدش تنوض، ما مامش راضيين على الجزائر هذه. وهذه ما رانيش راضي، ما تسائلش على واش ما راهوش راضي. بالك ما راهوش راضي على الجزائر اللي رانا عايشين فيها، فيها الامن والاستقرار.